من أول نفسي أعمل هذا الترند. حستخدم فلوس المونوبولي، كل شي جاهز إن شاء الله. كانت لعبة حلوة كان زماني لعبتها، بس يبغى لها فلوس واجيب سيارة، أبيع الدنيا، أشتري عمارة، المدير، أرمي استقالة، هذه الحالة money money. شيكي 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 شيكي. ها؟ يلا يا فنانة، تيتا من أول برا عم تستناكي، سألت عنك 100 مرة. عن جد؟ اجت تيتا؟ يلا جاي، بس حلم الفلوس. أهلين تيتا حبيبتي، اشتقت لك كتير. أهلين بالغالية، أهلين بسكرة العيلة. ليش هيك شعرك ناشف؟ أكيد هي سميحة ما عم تهتم فيكي. تعالي حطلك زيت، أنا جبت معي زيت جوز هند. شعرك بده ترطيب مثل الشجرة الميتة، لازم نسقيه. صح كلامك، كتير ناشف مع السشوار. بتعرفي يا سكرة، احنا 10 اخوات بنات، وتزوجنا من عيلة تانية 10 اخوان شباب. عن جد؟ يعني تزوجتوا بالجملة؟ تيتا، أنا مين سماني سكرة؟ أنا سميتك سكرة لأنه أنا اسمي حلا، مشان تطلعي لذيذة وحلوة مثل ستك، وفعلا سكرة العيلة انتي. تيتا، بتعرفي إنه هذا الوقت المفضل عندي، أحلى وقت لما بتحطي لي زيت على شعري وبتعملي لي كيكة الموز. شو رأيك تعملي لي كيكة الموز تيتا please؟ كتير نفسي فيها. حاضر، تكرمي. يوه، ليش ما عم يشتغل؟ إيه، بسم الله الرحمن الرحيم، منيح ما انفجر بوشي، الله ستر. وين حاطين الصحون؟ سكرة، أنا حبدأ بالكيكة، يلا بسرعة. ها، هاي الصحون. بسم الله الرحمن الرحيم، شو هذا البيت مسكون ولا شو؟ شكلها سميحة ما بتشغل سورة البقرة دائما، أكيد هي السبب. ها تيتا، شو عملتي؟ هاي الصحون تبع الضيوف، ماما اشتريتها من جديد؟ ما عملت شي، أمك حطتهم فوق آخر طابق، مفكرة الناس كلها طويلة مثلها. يلا لميهم بسرعة قبل ما تشوفنا عشان نبدأ بالكيكة. تيتا، هاي كل المكونات اللي طلبتيها، في شي ناقص؟ لا تمام، يلا انتي هرسي الموز وأنا حبدأ بالخليط. يلا بسم الله. خلصتي؟ هلأ نحتاج نضيف 3 بيضات. أنا معلمة بتكسير البيض تيتا، شوفي وتعلمي. برافو. تيتا، ليش ما تستخدمي الخلاط الكهرباء؟ أسهل. ها؟ لا، أنا برتاح بس أشتغل بإيدي. هلأ بدنا نضيف الطحين وال baking soda. انتي حطي شوية حليب، تقريبا كاسة. هيك بكفي تيتا؟ ايه بكفي. هلأ منضيف الموز المهروس. وهيك صارت الكيكة جاهزة لنحطها بالفرن. يامي، ألذ من الكيكة نفسها. تسلم ايدك ماما، شكل الكيكة كتير لذيذة. الله يسلمك حبيبي، بس كأنه سميحة مو عاجبها. ها؟ ليش؟ الله يسامحك. ما بعرف، كأنك ما بدك تذوقي الكيكة. يلا نادي سكر وتعالوا ناكل، هاي الكيكة طيبة سخنة. وبدي قلك مشان المطبخ، أنا وسكرة نظفنا كل شي ورانا، باقي صحنين بس وسخين. ايه ولا يهمك حبيبتي، أنا بكمل الباقي. ها؟ شو هاد؟ ليش هيك المطبخ؟ والصحون الجديدة تبع الضيوف كلها مكسرة؟ سكرة وليك تعالي بسرعة. ها؟ شكلها سميحة شافت المطبخ. شفت مرتك كيف عصبية؟ كتير بتحب الدراما، شكلها بتتابع أفلام هندي، كمان هي طويلة زيادة ومفكرة الناس كلها طويلة مثلها، حاطة الصحون فوق وأنا وسكر قصار، حاولنا نجيب الصحون وكسرنا صحن. هلا بدها تعصب على سكرة. لا ما بتعصب عليها، سميحة طيبة. الدنيا زي المرجيحة يوم تحت وفوق، فيها خلق عايشة ومرتاحة وفيها ناس مش فوق، وانا ماشي بتمرجح فيها من تحت لفوق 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 لفوق.